اهلا بيكم في فيديو جديد، والنهاردة هنعمل مع بعض شنطة سهلة وبسيطة مش بتاخد اي وقت خالص، والنتيجة بتاعتها روعة. اذا اول مرة تشوفي القناة، معاكي منى بدر، ودي قناة برنسس ميد كروشيه. ما تنسيش الاشتراك، ويلا بينا على طول نبتدي. استخدمت خيط السلسلة سمك الخيط 3 ملي، واستخدمت معاه ابرة رقم 4.5 ملي. هبدأ بعمل دايرة سحرية. هجيب طرف الخيط القصير هلفه على صوابعي بالطريقة دي، هيبقى من ورا كده اكس ومن قدام متوازي. هجيب الابرة بتاعتي وهدخل اسحب الخيط اللي جوه واعمل سلسلة. هطلع طرف الخيط القصير من الدايرة وهشتغل جوه الدايرة 7 غرزة حشو. بدخل جوه الدايرة اسحب خيط، هيبقى عندي لفتين على الابرة، هسحب الخيط من اللفتين دي كده اول غرزة، هكملهم 7 غرزات حشو. عملت خلاص 7 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7. هشد بقى طرف الخيط القصير ده، اقفل الدايرة وبعدين هرتفع سلسلة والف الشغل. شغلي هيكون كله في الحلقات الخلفية هنا كده بالظبط، هنا وهنا وهنا. هدخل في اول غرزة عندي وهشتغل فيها تزايد ثنائي، يعني هشتغل 2 غرزة حشو في نفس المكان، 1 وفي نفس المكان غرزة كمان 2. الغرزة اللي جاية هشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس في الحلقة الخلفية، والغرزة اللي عليها الدور برضو هشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس في الحلقة الخلفية. الغرزة اللي عليها الدور هشتغل فيها تزايد ثلاثي، يعني هشتغل فيها 3 غرزة حشو في نفس المكان، دي كده اول غرزة، وفي نفس المكان غرزة كمان، والغرزة رقم 2 دي هحط فيها علامة، وفي نفس المكان غرزة كمان 3، 1 2 3، والغرزة اللي في النص بحط فيها علامة. الغرزة اللي عليها الدور هشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس، والغرزة اللي عليها الدور هشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس، واخر غرزة عندي هشتغل فيها تزايد ثنائي، يعني هشتغل فيها 2 غرزة حشو في نفس المكان. وكل اللي انا بعمله بعد كده هو تكرار اللي انا عملته في السطر ده. يعني بعمل ايه؟ برتفع سلسلة. شغلي طول جسم الشنطة بيكون في الحلقات الخلفية. بشتغل في اول غرزة تزايد ثنائي، يعني 2 غرزة حشو في نفس المكان، ولما بوصل للعلامة بشتغل فيها تزايد ثلاثي، واخر غرزة بشتغل فيها برضو تزايد ثنائي. زي ما اتفقنا، اول غرزة هشتغل فيها تزايد ثنائي، يعني هشتغل فيها 2 غرزة حشو في نفس المكان، وطبعا شغلي في الحلقات الخلفية. بعد كده هشتغل غرز حشو لحد ما اوصل للعلامة، في كل غرزة غرزة واحدة بس. ولما بوصل للعلامة بفكها وبشتغل فيها 3 غرزة حشو في نفس المكان كده، 1 2، والغرزة التانية اللي هي في النص دي دايما بحط فيها علامة، وفي نفس المكان غرزة كمان 3. بعد كده هشتغل غرز حشو لحد ما اوصل لاخر غرزة في السطر. اخد بالي من اخر غرزة دايما بتكون مايلة تحت كده شوية، هشتغل فيها تزايد ثنائي، يعني 2 غرزة حشو في نفس المكان. هرتفع سلسلة وهكرر نفس اللي انا عملته في السطر ده تاني. اول غرزة دايما بتكون 2 غرزة حشو في نفس المكان،
بعد كده بشتغل غرز حشو في الحلقات الخلفية لحد ما اوصل للعلامة. ولما بوصل للعلامة بفكها وبشتغل فيها 3 غرزة حشو في نفس المكان. 1 2 والغرزة التانية دي دايما بحط فيها علامة تاني عشان دي اللي بعمل فيها تزايد السطر اللي بعده. كده 3. بعد كده هشتغل غرز حشو في الحلقات الخلفية لحد ما اوصل اخر غرزة. ولما بوصل لاخر غرزة هشتغل فيها تزايد ثنائي، يعني 2 غرزة حشو في نفس المكان. هي دي الطريقة اللي انا هكمل بيها باقي جسم الشنطة كله. فاول غرزة تزايد ثنائي، بعد كده بشتغل غرز حشو في الحلقات الخلفية لحد ما اوصل للعلامة بشتغل فيها تزايد ثلاثي، والغرزة رقم 2 دايما بحط فيها علامة. بعد كده هشتغل غرز حشو لحد ما اوصل لاخر غرزة، واخر غرزة بشتغل فيها تزايد ثنائي. اكرر النمط لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. اشتغلت 26 سطر. الخط ده كده بيتحسب بسطرين، كده 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26. اذا عايزة تكبري حجم الشنطة بتزودي عدد السطور. هني بقى القطعة اللي انا اشتغلتها بالشكل ده، والجناب دي كده المفروض ان احنا بنقفلها. افوت شوية خيط كده عشان التقفيل وبعدين افصله. اطلع الخيط من الغرزة واشبكه في ابرة تنظيف. في نفس الغرزة اللي طالع منها الخيط هدخل كده في الحلقة الأمامية بتاعتها هنا كده بالظبط، وهروح للغرزة اللي فيها العلامة هدخل في الحلقة الخلفية بتاعتها، وبعدين هسحب الخيط. اروح للغرزة اللي عليها الدور في الجنب، هدخل في الحلقة دي مع الحلقة دي وهسحب الخيط، واروح للغرزة اللي عليها الدور وياخد الحلقتين دول كده مع بعض واخيطهم بإبرة التنظيف، وافضل شغالة بطريقة التقفيل دي لحد ما اخلص الجنب كله. لما بخلص تقفيل الجنب بمشي بإبرة التنظيف بالخيط شوية كده تحت الغرز وبعدين افصله. هقفل الجنب التاني بنفس الطريقة، بدخل كده بإبرة التنظيف في المكان اللي فيه العلامة مع أول غرزة عندي في الجنب، وهقفل الجنب بنفس الطريقة اللي أنا قفلت بيها الجنب التاني.
كده انا قفلت الجنبين، اي خيط زيادة بقى بنضفه تحت الغرز. هقلب بقى الشنطة على الوش بتاعها. وهاجي من جنب الشنطة هنا كده، هدخل وهعمل سلسلة، وفي نفس المكان هعمل غرزة حشو. وغرزة الحشو الأولى دي هحط فيها علامة. بعد كده هبتدي أقفل وش الشنطة عندي كله بغرز الحشو، اروح للغرزة اللي بعدها وهعمل غرزة حشو، افضل مكملة غرز حشو على وش الشنطة لحد ما اوصل للعلامة. لما بوصل للعلامة بفكها وهنزل كده تحت الحلقتين وهعمل غرزة حشو، واول غرزة دي هحط فيها علامة، وهفضل بقى اشتغل كام سطر كده من غرز الحشو دوران بدون فواصل، يعني بدخل كده تحت الحلقتين وبعمل غرزة حشو وهفضل مكملة لحد ما اخلص الدور كله لحد العلامة. ولما بوصل للعلامة بفكها بشتغل دوران تحت الحلقتين برضو غرزة حشو، وهفضل شغالة بالطريقة دي لحد ما ارتفع عدد سطور. انا عملت 5 سطور من غرز الحشو، 1 2 3 4 5. اخر سطر بس هشتغله غرز منزلقة في الحلقات الخلفية، هفك العلامة وهروح للحلقة الخلفية، هسحب خيط منها وبعدين اسحب الخيط من اللفة اللي على الابرة، يعني عملت غرزة منزلقة، هحط العلامة في اول غرزة، هكمل الدور ده كله غرز منزلقة في الحلقات الخلفية لحد ما اوصل للعلامة. انا عملت الدور كله غرز منزلقة في الحلقات الخلفية، ما عملتش بس اخر غرزة، هفصل الخيط واكون اخر غرزة.
هسيب غرزة وهروح للغرزة اللي كان فيها العلامة وهاجي من ورا كده هسحب الخيط على جوه، وبعدين هرجع تاني للغرزة اللي طالع منها الخيط هدخل جواها كده، هي دي الغرزة اللي طالع منها الخيط اهي، وبعدين هسحب الخيط على جوه واي خيط زيادة بقى بنضفه تحت الغرز. اسهل واسرع واجمل الشنط اللي هتعمليها. يلا بقى اذا وصلتي للدقيقة دي من الفيديو اكتبي لي كومنت عرفيني بتشوفيني من اي مكان وايه رأيك في الشنطة، وما تنسيش تعملي لايك. اذا ما عملتيش اشتراك اعملي اشتراك عشان في حاجات جامدة جاية، واستنوني بفيديو جديد.